مو بس قوية. هي قدرت اليوم من قوتها تبين الحنية، هي قدرت تفهم بكل مكان إنه اليوم قيمة وجودها أهم بكتير من قيمتها بعيون أي إنسان. قدرت تفهم إنه اليوم هي يلي بتحدد المكانة والمكان، بوجودها بيختلف الزمان، ومعها بتبلش الحكاية لكل زمان ومكان. قدرت تعرف اليوم إنه وجودها مو بس عبارة عن قصة بتروى بحياة إنسان، على قد ما هي اليوم يمكن تكون حياة داخل حياة، بتغلف حياة، توهب حياة، قادرة تعطي لمسة حنية بليالي برد نيسانية، بنفس الوقت قادرة مع كل مرة تبين فيها ضعيفة تقدم من خلالها هدية، إنه بعمرها هي ما كانت عبارة عن وسيلة لأي إنسان ولا تسلية بإيد واحد مو فاهم الحياة وجاهل معنى الزمان. على قد ما هي اليوم قدرت تثبت إنه بعطائها وحنيتها وضحكتها وقوتها مثلت فصول الحياة بكل ما فيها، زرعت بر وبحر وجو وأرض، وقدرت تبين إنه فعليا كل إنسان قادر يحمل جوا قلبه كتير أشياء، بس حتى عقله مشاه وقلبه كان عايش وعم ينبض بالحياة، ومع كل هاد وهاد قدرت تكون استثنائية.